السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في قناتكم على اليوتيوب، قناة اثاث ثقة. خوتنا كما عودناكم دائما جديد. اليوم اثاث ثقة خوتنا جبت لكم une chambre بزاف بزاف شابه خوتنا. هاد la chambre اسمها la chambre بيدرا. خوتنا demandيتونا بزاف les commentaires، قلتوا لنا des chambres budget تاع 10 ملايين 800، 11 مليون و800. خوتنا حنايا اليوم فكرنا فيكم خوتنا، جبنا لكم une chambre بزاف شابه مخدومة en bois rouge كيما راكم تشوفوا، ب prix بزاف raisonnable، le prix بزاف راح يعجبكم خوتنا. le prix ان شاء الله راني رايح نقوله لكم في la fin تاع la vidéo، نخليكم لمحه صغيرة ونكمل لكم la vidéo. خوتنا كيما ضربتوا المحاليه نروحوا l'armoire نشرحوها خوتنا. فيها 4 portes coulissantes، حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف روعه. هنا تصيبوا un flammage لي جاي style zigzag، هاوليك هاد le flammage راكم راح تصيبوه في la porte على la gauche وعلى la droite. في الوسط خوتنا عندكم deux portes بال fumé، وفي الوسط هنايا تصيبو des poignées en bois rouge. نروحو خاوتنا للجهة اليسرى. الجهة اليسرى خاوتنا التقسيم الداخلي تاعها راهو فيها 4 étagères plus le bas، تسمى 5 étagères. في الوسط خاوتنا راكم رايحين تصيبو un dressing côté homme côté femme، ولتحت راكم رايحين تصيبو deux étagères plus deux tiroirs اللي تفتحو avec glissière. تصيبو هنايا panneau تاع séparation اللي مخدوم en bois rouge، حاجة ما شاء الله. عالجهه اليمنى خاوتنا راكم رايحين تصيبو 4 étagères plus le bas 5 étagères كيما الجهة اليسرى. Le haut تاعها et le bas تاعها راهي مصنوعة بال multipli. L'armoire فيها 2 متر 10 والعرض تاعها خاوتنا 2 متر 50. نروح لكم le lit خاوتنا، le lit 1 متر 60 على 1 متر 90، حاجة بزاف شابه. Le flammage في الزيكزاك راكم رايحين تصيبوه في la tête de lit. عندكم هنا خاوتنا في هاد الفراغ راح يكون كاين un LED بال blanc. Le petit dossier هاو مخدوم كامل en bois rouge. La table de nuit راهي فيها 50 سنتيمتر خاوتنا، les mesures تاعها 50 سنتيمتر، وراكم رايحين تصيبوا هنايا un tiroir اللي تفتح avec glissière، حاجة ما شاء الله. La quincaillerie تاعها بزاف شابه خاوتنا كيما راكم تشوفوا. نروح لكم خاوتنا la coiffeuse تاعها اللي جاية style M، جاية هنايا عندكم في الجهة اليمنى مرايا بزاف شابه، و le bas تاعها فيها زجاجة بال fumé، قاعدة زجاجيه بزاف ما شاء الله. هاي ليك حاجة bien finie. ولتحت راكم رايحين تصيبوا un tiroir اللي تفتح avec glissière كالعادة. في الجهة اليسرى تاع la coiffeuse راكم رايحين تصيبوا هنايا coffre maquillage فيه 3 étagères، وعلى الشكل الخارجي تاعها خاوتنا راكم رايحين تصيبوا le même motif zigzag. هنا راكم رايحين تصيبوا قاعدة زجاجيه صغيرة مخدومة بال fumé. ومن تحت راكم رايحين تصيبوا trois tiroirs يتفتحوا avec glissière كذا ومثله. خاوتنا كتبتوا لنا في les commentaires على les prix وقلتوا لنا بلي راكم تبيعوا غالي. هنا اثاث ثقة راهي خمت فيكم خاوتنا وجابت لكم هاد la chambre اللي راكم تشوفوا فيها، la chambre بيدرا كامل ب 10 ملايين و800 واصله عندكم حتى لدار 58 ولاية خاوتنا. وانتظرونا هاد la chambre اللي راكم تشوفوا فيها خاوتنا، la chambre بيدرا en bois rouge ب 10 ملايين و800. انتظرونا بزاف بزاف مفاجآت في le live تاعنا على قناتكم في اليوتيوب قناة اثاث الثقة خاوتنا. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ديروا لنا j'aime وتابونيو في قناتنا على اليوتيوب قناتكم اثاث الثقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.